الهوا يفاجئني بالضرب. ضرب حقيقي؟ ايه، وانا ما استرجي وقف تصوير، لانه انا اذا وقفت تصوير ورجعت عدت فبدي اكل طق 10، فبتحمل وبمرق. هو استغلها. اي ضربة، اي مشهد كان الاعنف؟ شوف، مرة كان قاعد هي على الخيمة فوق، عرفت شو؟ نعم. هي ما موجع انه هو يضربني وقتها بالتاسومة. فهو شلفني فيها. المشكلة بصباط باسم، يعني sorry على كلمة. نعم. صباط. ما هني كانوا كلمات متداولة بالمسلسل. التعسومة تبع باسم. الفكرة انه هي التعسومة هلا تماما، هي التعسومة كانت يصير مطر، تصير مي. وين يجي ينشفها؟ على المنقل. فشو تصير؟ حجر. عرفت شو؟ وقت بدك تضرب فيها تصير فعلا حجر. فهو ضربني. هلا انا ضربني، انا عملت بس برجلي هيك، رحت وكملت تصويري وعهدي وتحمل، يعني تحملنا الضرب. فجيت بالليل تحممت، عملت طلعت، قمت لقيت زرقاء. اف، مو زرقاء، زرقاء. عم في عيونه ضميرك شو صاحي؟ ما فينا نكننه شوي لضميري؟ لازم نكننه. كيف بدنا نكننه؟ ما بعرف كيف، بس انا بعرف، انا بعرف، انا بعرف كيف بدي كننه، انا بعرف كيف بدي كننه، انا بعرف.